السلام عليكم. مرحبا بكم محبي قناة ماء الخبر. اليوم سنقدم كالعادة آخر مستجدات ملعب ابن بطوطة بطنجة. نبداو الإخوان من عملية بناء حاملات السقف الجديد اللي كنشوفوا أنها عبارة عن قواعد إسمنتية اللي غادي تكون هي حاملات السقف القماشي للملعب، واللي غادي تكون بنسبة كبيرة جدا بحال المثال اللي كنشوفوه قدامنا. أيضا كنلاحظوا أنه تم استخدام الحصى والرمل من أجل تسوية أرضية الملعب، وهي خطوة كتسبق عملية وضع بذور عشب الملعب. كذلك كنشوف أنه كاين عملية حفر في المدخل الاستعجالي الأول، وهذا راجع بالأساس أنه غادي يكون المصب الرئيسي لكافة أنابيب تصريف المياه. أيضا كنلاحظوا أنه بدأوا ببناء الجزء المحاذي لمدخل الطوارئ الرئيسي، وبالنسبة للمدخلين بالتحديد فراه غادي تكون من آخر الأماكن اللي غادي يتصيبوا، لأنه مازال غادي يكون إدخال معدات تغطية الملعب واللي كتكون كبيرة في الحجم كما كنعرفوا، وتحتاج لأماكن واسعة من أجل المرور ديالها بكل سلاسة. وفي الآخر الإخوان، قولوا لنا كيف جاكم الملعب والشكل ديالو، هل سيتحسن مع مرور الأشغال أم أن عملية التوسعة لم ترقى للمستوى المطلوب؟ خليونا الآراء ديالكم في كومنتير، خليونا لايك واشتركوا في القناة، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.